السلام عليكم، مساء النور والسرور يا خوتي. ما نساوش تحيا الصحراء الغربية البوليزاريو يا خوتي. الصحراء الغربية هي صحراء غربية، والعيون عاصمة الصحراء الغربية البوليزاريو. وتحيا سيدي إبراهيم الغالي، تحيا سلطانة خيا، تحيا سيدي الفاضل محمد الراضي الليلي، وعاش الشعب الصحراوي البوليزاريو. الصحراء هي غربية إلى يوم الدين بإذن الله، والنصر قريب، والنصر قريب. ما تعلموا يا خوتي، يعني درت هذا ال live 5 minutes، ما تعلموا منين نروح، منين نروح يا خوتي، منين نمشي. العالم الراية الشريفة الصحراوية تمشي معايا، والدليل ها هو هنا، الدليل هاو هنا الصحراء، الصحراء الغربية، الدليل الراية الصحراوية تمشي معايا، تمشي معايا، راكم تشوفوا بها الصحراء الغربية تمشي معايا يا خوتي. هاك نشوف في الصحراء الغربية يا خوتي، الراية الشريفة الصحراوية البوليزاريو ترفرف في الجزائر، ترفرف في الجزائر، راكم تشوفوا، شوفوا يا خوتي. وظل تمشي معايا، هذه تمشي معايا مع الراية الجزائرية. هاكم شوفوا الراية، هزا ورينهم هذه، ورينهم تاع الصحراء، هاهم الصحراء الغربية والجزائر خاوة خاوة يا خوتي، خاوة خاوة. الذل والعار للزريبة، الذل والعار. هذوك العبيد هذوك حاشا السامعين ياكلوا في الكلاب تاع اللحم، تاع اللحم تاع الكلاب، وياكلوا اللحم الخنزير وتشوه الفقر. خويا صلاح، صلاح السلام عليكم، صلاح صلاح. شوفوا شوفوا شوفوا، ورينهم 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 الجزائر والصحراء الغربية. شوفوا شوفوا شوفوا، هاو يرفرف، هاو يرفرف، هاو يرفرف، الصحراء الغربية ترفرف. خويا صلاح صلاح، واش راك يا صلاح صلاح؟ شرفتني، فهمت ولا؟ نعم. او الصحراء الغربية هي الصحراء الغربية. الملك هذاك، هذاك المجرم هذاك، هذاك ميمي 106، هذاك فرعون هذاك، او راح مات، واقيلا مات، توفى، الله لا تنحي عليه. تحيا الصحراء الغربية، الله يبارك فيك صلاح صلاح. voilà هاني هنا، هاكم شوفوا، هاكم شوفوا. انا هاكم شوفوا، هاك اخويا، رانا في الجزائر مع الراية الصحراوية والرايه الجزائرية، رايه الشهداء، والارض الجزائر المسقيه بالدم الشهداء، المحروسة محمية من عند الله، والصحراء ستنتصر عن قريب باذن الله، باذن الله. العابه هذوك، هذوك سلام ورحمة الله، هذوك العبيد، هذوك العياشه، العياشه العبيد ديال المخزن، لعنة الله على المخزن الصهيوني وعلى العياشة وعلى اليهود، هذوك اليهود لعنة الله عليهم. برا جاية نجيب راية تاع اليهود ونحرقها en live، نحرقها en live، الراية هذيك الشيفونة تاع اليهود نحرقها en live، نحرقها، ندحسها برجلية ونحرقها. اي تحيا الرجال، تحيا المقاتلين الصحراويين، وتحيا الجبهة، وتحيا الشعب الصحراوي والشعب الفلسطيني. او قال لي، او ذكر لي صاحبي، هو اللي قال لي باللي تقول تحيا فلسطين. نعم، العز والكرامة. ما ننساش تحياتي الى المخيمات، العز والكرامة. فهمتوا يا خوتي؟ العز والكرامة. ما ننساش نبلغ سلامي الى سيدي الفاضل محمد الراضي الليلي، وما ننساش نبلغ سلامي الى سيدتي الفاضلة، ربي يحفظها ويطول عمرها وربي ينصرها، الخليفة برك الخليفة، الخليفة برك الخليفة، سيدتي البرك الخليفة برك الخليفة برك الخليفة. تحيا الصحراء الغربية وتحيا فلسطين. تحياتي. من مخيمات العز والكرامة الصحراء الغربية البوليزاريو يا خوتي. فهمتونا؟ النصر قريب باذن الله. والله ما انا حابسين عليهم الى يوم الدين. والله غني يصبحوا déjà راهم متشردين، وراهو كلاهم الجوع والفقر والحبع، راهم ياكلوا في بعضهم. الميت كي يموت في المغرب ياكلوا اللحم تاعو من الجوع، من كثرة الجوع، من شدة الجوع. فهمتوا ولا؟ فهمتوا؟ كي يموت لهم الميت ياكلوا اللحم ديالو. يتبعوني في هذاك ميمي 106، هذاك ميمي الله لا تنحي عليه، الله يزيد له ذل على ذل ومرض على مرض ان شاء الله يا رب العالمين. تحية سيدي ابراهيم الغالي، ابراهيم الغالي دير له تحية للسيد الرئيس الشرعي الصحراوي البوليزاريو سيدي ابراهيم الغالي، سيدي ابراهيم الغالي. هذا هما احنا نعرفوا الرجال، احنا نعرفوا الرجال. وهذاك ميمي 106 زوجة ابو زعيتر، الزوجة تاع ابو زعيتر، ابو زعيتر، ابو زعيتر كان clochard، كان في السجن في المانيا، كان clochard ولا ملك، ولا ملك ابو زعيتر. علاه؟ لان ميمي 106 عطالو مفاتيح المغرب، مفاتيح العرش، ولا يحكم بحكامه. فهمت؟ هذا ما نقول لكم يا خوتي. تحيا الصحراء الغربية، الصحراء الغربية، الصحراء الغربية، تحيا الصحراء الغربية. ونقول لكم العشية نديروا ال live مليح يا خوتي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية نضالية صحراوية وتحية عسكرية جزائرية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.